بالبث المباشر بالتيك توك نشوف بالفلوجة وبالرمادي وبهاي الأراضي، نشوف دق ورقص وحفلات ما تشوفي وبالبث المباشر. العتب مو على ذولا، ذولا بعد تاريخهم معروف، عرفتوهم خاصة بال 2013 وقبل 2013 من تطول أعراض للثوار. ذولا بالله معروفين ناس جبناء. العتب مو عليهم، العتب على أبناء الحشد الشعبي، الفصائل الإسلامية الشريفة. لزموا لكم كم شارب، سحقوه بالقندرة، كلهم يخافون ذولا الجبناء والله. ولكم هذه الأيام السماء تبكي على الحسين ابن بنت رسول الله. انتم من يام الله، هذول المسيح ما لهم علاقة بالحسين. شوفوا مواكبهم بكربلاء يبكون دم. انتم شنو من نجاسة شايلين؟